الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الرئيس المحترم وأرباب الجامعة والأساتذة الأجلة والضيوف الكرام والسامعين والسامعات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعي اليوم بقاء الأمة وسيادتها. إن الأمة الإسلامية تمتاز من بين الأمم الأخرى بكونها صاحبة غرض أسمى مقرر وهدف أعلى معين، وهو إخراج الناس من الظلمات إلى النور، والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والإيمان بالله. قال الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وهذا الغرض الأسمى هو الذي يميز الأمة الإسلامية عن الأمم الأخرى التي ليست إلا وليد أغراضها وأهوائها ورهين بطنها وشهواتها، تعيش لأجلها وتموت في سبيلها. وأما الأمة الإسلامية فهي أمة أخرجت للناس والدعوة إلى الخير وإنقاذ البشرية وإسعادها، وقد حافظ المسلمون على هذا الغرض الأسمى، فدانت لهم الدنيا وحصل لهم العز والشرف والغلبة والقيادة ما داموا ملتزمين بما نيط بهم من مهمة، وهي مهمة الدعوة إلى الله. ولكن المسلمين قد تشاغلوا بالدنيا كالأمم الأخرى وسعوا وراءها وعقدوا بها حياتهم، فسعي وراء المادة في غير اقتصاد، واكتساب من غير احتساب، سهر في غير طاعة، وعمل في غير نية، وتجارة في لهو عن ذكر الله، وحرفة في جهل عن دين الله، ووظيفة في الإخلاص لغير الله، وحكومة في مشاقة الله، وشغل في ضلالة، وقعود في بطالة، وحياة في غفلة وجهالة. أيها المستمعون الكرام، نسيت الأمة الإسلامية مهمتها الجوهرية ورسالتها الأساسية، فتعرضت للذل والهوان في كل مكان. لقد ربى الرسول صلى الله عليه وسلم صحابته تربية عقدية وروحية وعقلية وخلقية، فأصبحوا هداة الأمم، أصبحوا في الدنيا رجال الآخرة وفي اليوم رجال الغد، لا تجزعهم مصيبة ولا تبطرهم نعمة، ولا يشغلهم فقر ولا يطغيهم غنى، ولا تستخفهم قوة، ولا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا، وأصبحوا للناس القسطاس المستقيم، قوامين بالقسط ولو على أنفسهم أو الوالدين والأقربين. أيها الإخوة والأخوات، إن إصلاح القلب وتزكية النفس وصياغة الذهن في القالب الإسلامي الصحيح السليم هي الدعامة الأولى لبناء الحياة الصالحة المطلوبة، فإذا لم تصلح النفوس أظلمت الآفاق وسادت الفتن. وقد أشار إلى ذلك رسولنا العظيم محمد صلى الله عليه وسلم بقوله: ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. فالنظام الإسلامي للحياة لا يكتمل بدون الأخلاق، لأن الأخلاق هي ركيزة أساسية من ركائز الإيمان، وخير نموذج للأخلاق الإسلامية والصفات النبيلة التي تميز المؤمنين وتؤهلهم لقيادة العالم هم عباد الرحمن الذين جاء ذكرهم في سورة الفرقان: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا
وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. فاليوم العالم بحاجة إلى عباد الرحمن الذين يستطيعون أن يكونوا مجتمعا صالحا لقيادة العالم من الشقاء إلى السعادة ومن الظلمات إلى النور ومن الحروب والصراعات إلى الأمن والسلام. وعباد الرحمن المتسمون بمكارم الأخلاق هم الفائزون وهم أحق بقيادة العالم المضطرب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.